يا مرحبا في حفلة اسم النفس على اسم الكبار سلطان بن نايف جمع ثنتين شعر ومرجلة الملعب فيها علوم طوال وعلوم قصار تو ابتدينا وابتدى ليلى القصيد من اوله دام البقى في حفل سلطان المراجل والوقار الشاعر اللي نافس ومثل وطن اكمله يا ابو نقالي مده مسافر ولا ادري وش صار عطني علوم القوم وقرا الرجفه والزلزاله الخير النير يشوف الليل بعيون النهار الشوف واحد في علو والضلع ولا باسفله انت هنا موجود ولا خارج حدود الديار لو رحت للمريخ تبقى في حدود المشكله الطائرات اللي تزاحم ما يضيق بهالمطار مر انت من عجلتك قلت من قبل البسمله ان كان ودك بالكلام المقرحاني باختصار الصاحب البوار ودك ما يطول معهله اللي يخيط ثياب فصل الكبار ولا الصغار وانت ما عندك غير ثوب تلبسه وتنزل اليا لقيت النار لا تعرض يدينك للشرارة اللي بدايتها شرارة كل شيء تاكله عن السحاب اللي وبلف اليمين وفاليسار جعله يغسلك مثل غسل الثوب وسط المغسلة الأولى مثل الحجر والثانية مثل البخار لا مشكلة لو ضاع حرف من حروف القلقلة أهل الشباب كل دهن يمناه من سمن الفقار وانت تبى تلقى يمينك لو بزيت الفرملة لو كل الاسماء تشبه الواقع طلع فالاعتبار يمكن نحصل طاير البلبل يعرف البلبلة ادهدت الاسد واطلع مطالع الحرارة ولا انت ما قوى عضودك غير زاد الارملة عندك فلسفة يمكن نحطك مستشارة راع الجمال لو عميت عيونه عرف واسم جماله فلاح معروس القبيلة مثل الاسم المستعار لولا الضمان الاجتماعي ما ضمن مستقبله لي اركي تقدمي فالارض ما زار الغبار ولو تعرف كالارض راحت كل ابوها قنباله فلاح شيخ من شيوخ ما تعرف الانكسار يعرفها التاريخ وابن حميد و
الكرمه.